كل عام وانتم بخير، شلونكم؟ ايش اخباركم؟ انا حسن، وها رفيقي علوان، وهذا ابن عمي عبد الناصر. بكره اول يوم العيد ما نلبس اغراضنا ونتحمم ونزور قبر امي. بس علوان لانه قبر امه بالضيعه ما حسن يزور، ما بيحسن يزورها. وانتوا ايش بدكم تعملوا؟